رمضان في الغربه خير من رمضان في الجزائر. كاين اللي يقول لك هكذا، بصح لا فيريتي كل واحد كيفاش يشوفها. انا ما نجيش نحكي لك وين خير، انا جيت نوري لك لا ديفيرونس بين الجزائر والغربه في رمضان. الحاجه الاولى كي تكون في غربه لا بلوبار فينا ما يجوش مع لا فامي تاعهم، يجوا وحدهم. بريمير فوا اللي تجوز رمضان تاعك في الغربه ماشي في الجزائر تحس بالقيمه تاع العائله تاعك. الحاجه الثانيه الاذان ما كاش. ايماجيني راك في رمضان قريب يأذن المغرب قاعد تسنى باش تفطر، بصح ما كاش الاذان برا، تسمى لازم تقعد وتسنى وقتاش يأذن المغرب في تليفونك ولا تفيريفي على قداش يأذن في جوجل. حاجه ثالثه في مجال الخدمه ما عندكش هذيك تاع تخرج شويه بكري باسكو يأذن لحقوا بالمغرب لحقوا بالفطور كذا، ما عندهمش. ما كاش الاسلام في البلاد تاع الغربه، تسمى ما كاش العفسه تاع نخرج بكري نفهمك معليش نروحوا نفطروا. الا كان يأذن على 5 غير باع وانت تكمل الخدمه على 5:30 ما تخرج من الخدمه حتى 5:30 وما تفطرش حتى 6. حاجه واحده اخرى في الجزائر رمضان تعيشوا مع الشعب. فار اكزومبل يلحق وقت المغرب قط ما يسعى لبرا، مر العيشه كاين تراويح الناس كامله راهم لبرا، اللي راح يصلي اللي راح يشري حوايج العيد يخرج مع لا فامي تاعو ولا خرج يحوس. بصح كي تعيش في الخارج وتجوز رمضان في الخارج لاول مره راك رايح تفهم حاجه. رمضان بلا لا فامي قضيه تاع الاب، طياب تاع الام، طياب تاع الزوجه تاع الاخت ما عنده حتى بنا. كي تلقى روحك وحدك طيب وحدك تاكل ضرب فيها 2 حبات تمر وكاس ماء وخلاص هذاك هو فطورك، ماشي كيما في الجزائر عندك مينيموم 4 بلا. تفهم باللي رمضان لازم له اللمه ماشي تاع تكون وحدك. وهادو هما بعض من لي ساكريفيس اللي يديروهم الناس تاعنا كي يروحوا للخارج يخليوا لا فامي تاعهم لاجل مستقبل افضل. المهم تقراو واش مكتوب في الكابشن وابوني نديك تحوس معايا.